يعطيكم ألف عافية ورمضان كريم لكل المشاهدين اللي لسه عم بيسمعونا طبعا عبر صفحات التواصل الاجتماعي. لإلي ولضيفي العزيز، أنا بدي أقول اسمه شوي شوي لأنه هذا مش أي ضيف، لما بيطل علينا طلاته دايما مختلفة. دكتور أحمد عمارة. بصراحة كان كتير متحير كنت كيف بدي أعرف على دكتور أحمد عمارة. وامبارح هيك وانا عم بحضر لليوم، وطلعت معي كلمة وهي بالفعل أنا برأيي طبعا هي يمكن أكثر كلمة ممكن تعريف فيها عن ضيفي. قلت إنه أنا طبعا بعرف للي بيعرفنيش، أنا أشرف قرطام من فلسطين، بالتحديد من مدينة حيفا الساحلية، وأنا مدرب من حوالي 20 سنة بكل مجال التحفيز. عشان هيك كمان إن شاء الله بكون اللايف اليوم معنا بموضوع الطاقة والتحفيز. ولكن امبارح لما جيت أعرف على دكتور أحمد عمارة، يعني ما شاء الله ممكن الواحد يقرأ بس عن تعريفاته يعني حلقة كاملة، ولكن قلت من القلائل بالعالم اللي بقدر أعطيهن لقب كن ذاتك. كن ذاتك للي بيعرف هذا اسم كتاب عندي، هو كتابي الأول. ولقيت إنه بالفعل دكتور أحمد عمارة ما بيميزه طبعا العلم الكبير، بحر من المعرفة ما شاء الله، ولكن في شيء خاص فيه، وهذا نادر اليوم بكل شخص بيعرف مجال التنمية البشرية. احنا عم نعاني بالفترة الأخيرة بأنه كله بينسخ، كله بيقلد، كله كذا. ولما بتشوف شخص اللي أعطى شيء جديد مميز فيه خاص فيه، ما أروع من أنه تعطيه كلمة كن ذاتك. وطبعا كتير شغلات، ولكن بعد كن ذاتك في كمان شغلات. وأنا أبحث لقيت أنه دكتور أحمد عمارة غير مرتين رسالته في الحياة، وكل الوقت كان طبعا رسالته هو انه ياثر على ناس وكذا، ولكن الرساله الاخيره اللي هي بالنسبه لي ممكن تكون السؤال الاول بعد ما يطل علينا الدكتور احمد عماره، هو رسالته اللي غيرها او عدلها اصبحت ارشاد الناس لتذوق بهجه النعيم. دكتور احمد عماره، يا ريت تجاوبنا على ما معنى ارشاد الناس لتذوق بهجه النعيم. حبيبي ربنا يخليك يا رب، واشكرك شكرا جزيلا، وانت انسان رائع. وعايز في البدايه كده يعني القي التحيه على كل الاحبه في فلسطين الحبيبه. ربنا يا رب ينصركم دايما وتبقوا في خير ونعيم على الدوام باذن الله. هو خليني اقول لك في البدايه، انا كنت وانا في بدايه حياتي وانا حاطط الرساله كنت حاططها ارشاد الناس لاقصى درجات السعاده والنجاح والاستمتاع بالحياه، والحياه بمفهومها الشامل اللي هو دنيا واخره. وبعدين يعني وانا ببحث اكتر وبدأت اتعمق اكتر في الالفاظ، وصلت القناعة بالنسبة لي كانت مؤثرة جدا ان الالفاظ ليها طاقة، والالفاظ كل ما يكون مرتبطة بالكتب السماوية كل ما يكون الطاقة دي عالية جدا، وتسمى طاقة السلطان. فاكتشفت ان البني ادم اعلى درجة واقصى درجة بيوصل لها مذكورة في الكتاب هي بهجة النعيم، وان احنا كلنا بنحاول في حياتنا وبنبذل من الجهد عشان نحقق درجات من تذوق هذه البهجة.
فعدلت الرسالة عشان تكون طاقتها كمان مؤثرة على اللي بيشوفها وعليا شخصيا، ان انا رسالتي اني اساعد الناس واكون برشد ليهم ان هم يتذوقوا بهجة النعيم اللي هي دي اعلى درجة ممكن يوصل لها انسان. يعطيك الف عافيه اول شيء دكتور. بالفعل يعني مثل ما قلت لك انت يعني بحر، واليوم بدنا نستغل ان شاء الله كل دقيقه معك. ربنا يخليك. عشان انا معني بالاساس طبعا الشعب الفلسطيني، ولكن كمان كل الامه العربيه. هذا هدفنا اللي كتبنا على حالنا رساله انه ننهض بهاي الامه طبعا ونذوقهن. وانا مبسوط على هالكلمه اللي تعلمتها منك كمان، بهجه النعيم. امين يا رب. دكتور، السؤال الاصعب بهذه الفتره وانا بدي اعطيك تجاوب عليه، انا كمان عندي شو اقول بهذا الكلام، ولكن بدي ابلش معك ويا ريت تسبح بهالبحر. هل الكورونا نعمه ام نقمه؟ وهذا الناس حابة تسمع هالسؤال، طيب. تسمع جواب عن السؤال اللي حاضر. محيرنا كلياتنا. طبعا الكل متوقع ان انا اقول ده هي نعمة وانها حاجة حلوة وانها حاجة جميلة، ولكن الكلام ده برضو مخالف للحقيقة. الكورونا شأنها شأن كل تفصيلة في الكون وكل قدر في الكون، هي شيء محايد، له إيجابي وله سلبي. خلاص. تعامل الإنسان مع هذا الشيء هو اللي بيخليه إما إيجابي أو إما سلبي. ودي من أعظم نعم ربنا علينا، أن الكون كله محايد، كل تفاصيل الكون محايدة. أنا بقى تعاملي معاه، يعني أنا هدي مثالين كمان علشان تبقى الرؤية واضحة. في ناس، أنا عن نفسي ساعات بيجي لي جلسات إن بنت جميلة جدا جدا بالعرف المنتشر اسمها ملكة جمال، وهي بتلعن اليوم اللي هي بقت فيه جميلة. ليه؟ طبعا مش عايز، يعني مش بقول ان ده العام، بس انا بدي مثال ان ازاي للناس نفسهم يوصلوا له ممكن يبقى عند حد نقمة. فوانا بتناقش معاها في الجلسات دي، حصلت كذا مرة في كذا جلسة مع كذا واحدة، بتقول لي انا جميلة جدا، ولدرجة ان للاسف بقى كل اللي بيتقدم لي وكل اللي بيجي لي طمعان في شكلي بس، وعاوز ياخدني بس، او يعتبرني سلعة، او يعتبرني حاجة من ممتلكاته. فانا شفت الويل واتخطبت كذا مرة وعانيت من مشاكل كتير، وبقت رابطة ان شكلها الجميل هو اللي بيجذب لها هذه العينة من البشر او من الناس. فأنا هنا بدي مثال ازاي ان حاجة ممكن يكون الجميع شايفها حلوة، ولكن ممكن تكون نقمة على صاحبها بسبب قناعاته. طبعا لما بنعدل القناعات الموضوع بيبقى مختلف تماما. على النقيض، كم واحد شفناه حصل له حاجة احنا بالعرف المجتمعي شايفينها سلبية جدا، زي خسارة مادية شديدة، او انه يرسب في امتحانات في الجامعة، في امتحان نهائي مثلا، ولكن الموقف ده لما يحصل هو بسرعة ينتبه للأخطاء اللي كان بيعملها، ويقوم بمنتهى القوة يحفز نفسه ويتعلم وياخد دورات أو يقرأ كتب أو يبدأ يستشير المختصين وذوي الخبرة، فينطلق في حياته، فتصبح الموقف أو يصبح الموقف اللي حصله ده نعمة، ويجي في يوم من الأيام يشكر ربنا عليه 1000 مرة. فإحنا من الآخر إجابة السؤال، أنت أيها المشاهد من أعطاك الله القدرة أن تجعل أي شيء رائع ونعمة، أو أن تجعل أي شيء سيء ونقمة، وأنت المسؤول، اختار. اول شيء شكرا. يعني طبعا انا ما توقعتش اجابه الا هاي الاجابه، بالذات من الناس اللي بيعرفوا انه كل شيء بدون بالكون بالفعل محايد، واحنا اللي بنقرر كيف بدنا نتعامل مع اللي بيصير معنا، النعم او الى اخره، او كيف نحول المحن الى منح. ولكن دكتور، انا يعني معروف عني بفلسطين واحده من الامور اللي بشدد عليها، ومش الكل بيحب هذا الاسلوب، ولكن هذا اسلوب انه انا دائما بدخل حتى حياتي الشخصيه في التدريب. بمعنى انا بقول انه احنا بلادنا صغيره بالنهايه، والعالم كله تغير، حتى اليوم بالعالم العربي كله بيعرف كله، بيوتنا من ازاز. ولما بتيجي بتعطي مثل بحب انه يكون مش من عالم التنظير انما من عالم الواقع. فكتير مرات يعني وبحيفا بيعرفوني بالتحديد وبفلسطين انه انا كمان جاي من بيئه صعبه، وكان امامي انه اقول انه هاي البيئه ادت لفشلي، ولكن قررت انه اتحدى. ولكن مش الموضوع اليوم مش اشرف. فخصوصي عم بقول هاي المقدمه بدي ارجعك دكتور لايام الاستثمار في البورصه. انت كنت مره تحلم انه بدايات لازم تكون احلام كبيره وبدايات كبيره، وانا بعرف انه اعز الاصدقاء لإلك، واللي اذا انا غلطان اتهموك انذاك انه نصبت عليهم وانه كذا، وانت نفسك شفت الحياه وقتها سوداء. شو عملت دكتور توصلت للي موجود اليوم، انه العالم ممتاز. اتمنى اطلالات
ربنا يخليك يا بتتمنى رب. تشوفك، بتتمنى تتعلم منك. رجعتك لهي النقطة. روح لهي. حلو، كويس انك رجعتني ليها، لان في ناس كتير ممكن يكونوا في الفترة الحالية هم واصلين للنقطة دي. هقول كمان شوية تفاصيل عشان اللي بيسمعني يشكر ربنا ألف مرة على الوضع اللي هو فيه أيا كان، لأني كنت في وضع أسوأ مما تتخيل أيها المشاهد الكريم. كنت أنا فعلا في البداية عندي قناعة، والقناعة دي مدمرة وحذرت منها جدا، إن أنا ابدأ كبير تفضل كبير. وده خلاني ادخل في حاجات كتير جدا، وكنت يعني كنت عندي شغل، وكنت معايا جزء من المبلغ اللي عندي، فاخدت سلف كتير من ناس اصدقائي ومن اقاربي، ودخلت في مشروع ضخم جدا. المشروع ده انا كان المعرفة فيه كانت بسيطة، ولكن كان واعد لانه كان بيكسب كويس، فغرني المكسب ودخلت فيه بمبلغ كبير. واللي حصل ان انا بدأ يحصل مشاكل كتير جدا، لدرجة ان كل حاجة للأسف راحت، والمبالغ كلها اتاخدت مننا، او حصل زي عملية نصب كده، والارض اتباعت. المهم فوجئنا في يوم من الايام ان كل حاجة رجعنا محلك سر. ولقيت نفسي في مواجهة الناس اللي انا واخد منهم المبالغ، وبقى عليا قضايا، وكان عليا مبلغ ضخم جدا. وانا فقيت في يوم من الايام، يعني انا اذكر ان انا مر عليا لحظة كده من اللحظات الفارقة في حياتي. كان عندي لسه باسل شهور، يعني مش فاكر كام شهر بالظبط. المهم اتصلت بزوجتي في البيت وقلت لها بقول لك ايه، انا يعني الفلوس اللي معايا يا دوب يا تجيب عيش خبز، يعني يا تجيب حفاظات. تحبي اجيب فيهم ايه الاهم اجيبه دلوقتي وانا جاي؟ لان كانت الدنيا مقفلة جدا. وبعدين كنت بقعد مع نفسي شايف المستقبل مظلم، مش عارف انا هشتغل ازاي عشان اسدد الفلوس دي، لان ما عنديش شغل في التوقيت ده. وبعدين طب انا هفضل اشتغل طول حياتي عشان اسدد المبلغ ده، طب انا هعيش ازاي، طب انا هعمل ايه؟ فالدنيا قفلت في التوقيت ده. يمكن أو انا حصل لي كذا مرحله كانت نقطه تحول في حياتي، بس كان اقوى نقطه فيهم ان كنت قاعد مع ابن عمي. وابن عمي واحنا قاعدين مع بعض، فبيقول لي طب انت هتعمل ايه انت يا عم، يعني حيالله بتاع علم نفس. طبعا عنده قناعة بقى ان علم نفس يبقى مدرس مرتب بسيط، او مرشد طلابي في مدرسة، او في اي مستشفى مع اي طبيب مشهور، فيعني اللي هو مرتب بسيط يعني. فانا بقى كنت متنرفز وشايف ان هو عنده صورة سلبية عن علم النفس، فهبيت كده بقول له ازاي؟ ده علم النفس ده مؤثر جدا، وبيخلي الناس تبقى سعيدة، وبيعرف الانسان يحط اهداف وينطلق ويتحفز ويبقى ناجح في حياته ويعرف يحقق كل احلامه. فبص لي بصة ذات مغزى كده، بصة بسخرية، وقال لي ما هو باين عليك. فما هو باين عليك دي كأنها ألم على وشي فوقني ان انا فعلا حافظ، بتكلم كتير، ما بطبقش. فكانت دي البداية اللي خليت نفسي اقرر ان انا هبدأ اطبق، وابدأ في يوم من الايام انطلق. وحتى في التوقيت ده قمت وقعدت اصور نفسي صور، علشان لما انجح اقول انا زمان كنت فاكر الصور دي. فكانت الصور بالنسبة لي اول محفز عشان افضل مستمر، ولا اقف او اياس. اول شيء يعطيك العافيه، وهي نقطه كثير مهمه دكتور. انا معني عن جد كل اللي عم بيسمعنا ياخذها. انا يمكن اكثر شغله بحبها بالعالم التنميه البشريه هي نقاط التحول. وانا ادعي يعني حتى انا الايه الكريمه ان الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بانفسهم، يعني من اروع ما هدانا الله انه انت لا تنظر على الناس، كون انت اول شيء ساوي اللي عليك، والناس عمليا بعدين بتطلعوا عليك. والنجاح بعدي، واحدة من الكلمات اللي أنا كثير كنت أرددها وبعدني برددها، النجاح بعدي. ودكتور هوني أنا بدي أشاركك بتجربة، يعني ما صح لي أحكي لك عنها، ما بعرف إذا سمعت عنها نعم أم لا، ولكن طبعا اللي عم اتفضل بيسمعونا من اتفضل، طبعا فلسطين يهمني ومش اسمعها. من فلسطين، مش بس من فلسطين طبعا بيعرفوها عنا، وحابة أشاركك. أنا صار لي 20 سنة في مجال التنمية البشرية، والحمد لله بكتير نقاط، إحنا بنحكي على نقاط عادة أو أركان. الحمد لله بعد حالي قدرت أوصل للمكان اللي أنا بدي فيه، ولكن في كان ركن واحد أساسي، وبحكي لك بكل صراحة دكتور، وعم بشارك طبعا الناس، كنت مهمله، اللي هو ركن الصحي. ولما كانت الناس تسألني يا أشرف، طبعا اللي عم بتحدث معك إسا كان وزنه زيادة على اللي أنت شايفه، كمان 30 كيلو تقريبا. طبعا كل فلسطين بيعرفوا هذا الكلام. كتبي، مقالاتي، كل الفيديوهات القديمه تبعتي راح تشوف الوزن الثاني. وكانوا يجي يسالوني اشرف ليش هيك وزن زائد؟ طبعا احنا تبعون التنميه البشريه يعني جوابنا على لساننا، فاول كلمه كنت اقول كن ذاتك. وانا مبسوط وانا جسمي يعني مرتاح له. طبعا كذبي للاسف الشديد، كذبي لانه ما كان عندي ولا الارادي ولا ما بعرف شو اسميها، اللي اروح واعمل رجيم، اروح وابلش اشتغل على هذا الجانب. فكان اهون لي اروح على الجوانب اللي انا قوي فيها.
ولكن هون نقطة كتير مهمة، وهي كمان طبعا بركز للمشاهدين وحابب كمان أسمع منك دكتور. الشغله اللي صارت معي بالضبط، انا طبعا هذه من التواريخ اللي احنا بنذكرها بحياتنا، نقاط التحول ب 23 6 بالضبط السنه اللي مضت. انا قاعد بالبيت، ومثل ما قلت لك وزن زايد والى اخره، وحدا من افراد بيتي، حدا من اطفالي بقدر اقول، اجى ياكل، فتح الثلاجه على الساعه 12 بالليل. فانا اول رده فعل كابو بعمري ما سويتها، بس انا بامن اليوم من هذا الشيء من الخالق، كان كيف انا حكيت مع احد افراد عائلتي كان بطريقه مش طبيعيه. بكفي شو هذا، طلع كيف صار شكلكم. فزوجتي بتقول لي اشرف انت عم تحكي، انت شايف شكلك دكتور. انا هذا اليوم ما بعرف كيف احنا بدنا نحللها من ناحيه نفسيه، يا ريت تساعدني. ولكن انا اللي بتذكره منيح من هذا اليوم، الساعه 12 بالليل لقيت حالي خلال 5 دقائق كنت على شط البحر بحيفا، وعم بركض لحالي لاول مره من 30 سنه. مرق مم. يوم صرت كل يوم اركض لحالي، اركض لانه كنت بدي اكون قدوه لبنتي، لابني، للعيله، اول شغله قبل كل شيء. مش لانه الناس بتحكي، ما كانت فارقه معي. 4 5 أسابيع وأنا أركض بالسر لحالي، لحد ما بيوم من الأيام تجرأت وشغلت الكاميرا على الإنستغرام وقلت للناس أنا يا جماعة أشرف قرطام عم بركض، وبوعدكم إنه هاي المرة ألتزم. بعدين قررت إنه أغير الساعة. بلش يوصلني ناس رسائل، يا أشرف الصباح فيه إشي جميل، طاقة جميل، وحاب أسمعك بعدين على طاقة مم. الصباح لأنه كثير سألوني. وكنت متأثر بكتاب لروبن شارما، نادي ال5 صباحا، اللي بيقول اذا بتصحى على 5 الصبح وبتعمل رياضه رح يصير في طاقه كونيه. حتى كلمه طاقه مش قد كنت بعدني عارف شو هذه. وبلشت اركض على الساعه 5 الصبح، لحد ما هدول اللي بيحبونا، بتعرف اللي بيطلعوا بنت ايدونا دكتور، طلع شخص بقول لي انت يعني بكره بتشتي الدنيا بتبطل تركض. فطلع معي هيك شعار، قلت لن تشرق الشمس قبلي. ما بعرف ليش طلع معي. بعد يومين انضموا لي 2 يركضوا معي، وبعدين 10، وبعدين 20، وبعدين فجأة بلشت أشوف دكتور، أجي على شط البحر بحيفا على الساعة 5 الصبح مئات من الناس عم بيستنوا تحت شعار لن تشرق الشمس قبلي. ما بشوفه إلا في مدينة الناصر. إحنا من عندنا المدينة تبعتنا طبعا عاصمة شمال فلسطين، احنا هيك بنلبئها. استاذ مسموح نفتح مجموعة احنا ونركض معك على الساعة 5 الصبح، بس بعيد عنك من ناحية جسمانية، افتحوا. وبعدين فجأة في النقب، لحد ما نقلت الاشي لفلسطين 67. فجأة بيبعتوا لي ناس من دبي دكتور، فجأة ناس من القاهرة، فجأة ما بشوف خلال اشهر، ومش عم ببالغ طبعا، اللي بيعرف هاي يعني في جوجل شوي عشان الناس تفحص، عشرات الاف بالشرق الاوسط عم بيقوموا تحت شعار لن تشرق الشمس قبلي وعم بركضوا. انا نزلت من وزني، بنتي نزلت من وزنها، ابني نزل من وزنه، زوجتي، اصبح البيت بيت صحي. وساعتها فهمت انه انا 20 سنه الناس شيء اللي انا فاقده، وطلعت هون فاقد الشيء اللي يعطوه. لما غيرت انا من جسمي، فجأة شفت انه الكون كله انفتح. وانت دكتور بتحكي عليها دائما، النعم بتيجي بعد ما تشتغل على حالك، الله بعطيكاش النعم الا ما تشتغل على حالك. فانا معني دكتور ارجع، متاسف طولت عليك، انا بعطي المنصه لك، بس بالفعل اليوم الناس صارت تعرفني من لن تشرق الشمس قبلي فجأة. وكل اللي زرعته ب 20 سنه طلع بمشروع واحد، والحمد لله الاشي بالشرق الاوسط كله اجت الكورونا وقفته، بس راح نرجعه. دكتور شو رايك اسمح بانه لي نقاط التحول؟ آه، تفضل. اسمح لي اقول لك انا عجبتني جدا مقولة لن تشرق الشمس قبل دي. حركت حاجة جوايا كده ما شاء الله عليك. لن هذا تشرق اصبح شعار الشمس يعني قبلي. استثمار. الله. شو رايك طيب. دكتور؟ لا لا طيب خليني ممتاز جدا اللي حكيته ده وكويس. انا عن نفسي من انصار التجارب الشخصية، يعني اقوى تجربة ممكن انسان يحكيها باحساس وبحالة مشاعرية للاخرين هي التجربة الذاتية والتجربة الشخصية. احسن من لما اكون بحكي قصة حد مختلف. يمكن بعض الناس للاسف من اللي بيحطوا قناعات يقول لك هو انت بتتكلم عن نفسك ليه، انت بتتمنظر ليه، هو مش مدرك اللي بيحكي ده بيحكي ليه. فمن اقوى الطرق اللي البني ادم فيها بيأثر في الاخرين لما يحكي تجربة ذاتية عاشها بتفاصيلها ومشاعرها عشان يقدر ينقل الخبرة بتاعته بصورة قوية. على فكرة كويس قوي انك جبت سيرة نقطة التحول، لان في ناس كتير فاكرين ان التنمية الذاتية دي ان انا هدخل اخد كورس وبعدين هتضرب بعصاية سحرية، هطلع كده ما شاء الله انا معايا كل حاجة وانا ابو العريف والغني بقى اللي معاه فلوس. انا والحاجات بقول دي كلها. دائما بفلسطين، بقول لهم فاكرين المشكله عندنا بالعالم العربي كله، للاسف اه هيك عم بيصير. فيا ريت تجاوب دكتور. ده انا عايز اقول لك على حاجة.
انا من النوع اللي حتى في الجلسات بتاعتي بقرص الودن. يعني هما ممكن اكون في التلفزيون كده ببقى جميل كده، بهزر بضحك بفرفش، لكن لما حد بيجي لي جلسة وبيعمل حاجة او حاجات معينة، هقول واحدة منهم بفرمه، مش بضحك. ده بيشوف مني وش عمر في حياتي اللي خلفوه ما شافه. ليه صح. بقى؟ تلاقي واحد جاي لي او واحده جايه لي تقول لي ايه يا دكتور، انا الحمد لله زي الفل، انا واعيه، انا واخده كورس كذا وكورس كذا وكورس كذا، وتقعد تسمع. فقال لي طب بس ثانيه واحده كده، انسي انت خدتي ايه؟ ايه اللي انت لمستيه في حياتك؟ او ايه اللي انت لمسته في حياتك؟ قول لي طبقت ايه وحصلت على ايه، ما تقوليش انا خدت ايه. يا فرحتي. وتلاقي ناس تيجي وعندهم مشاكل كتير، انا والله عندي مشاكل رغم ان انا خدت كورس كذا. بجد والله. يعني ثانية واحدة كده، تخيلي مثلا ان احنا دلوقتي في مستشفى، وانت روحتي للطبيب وقلت له يا دكتور انا عندي مثلا مشكلة في العضلات بطريقة معينة، فقال لك لو سمحتي هديكي حاجة تعمليها الصبح، مثلا اشربي عصير برتقال كل يوم الصبح على الريق، وتعملي 10 ضغط لمدة شهرين. فانت اخدتي التعليمات دي ومشيتي، لا شربتي العصير ولا عملتي العشرة ضغط، وجاية تقول ايه؟ ده انا والله العظيم لسه عضلاتي ضعيفة رغم اني رحت لأكبر دكتور. إيه الكلام الفاضي ده؟ فين التطبيق؟ مش مهم رحت لمين ولا رحت لمين ولا اخدت ايه، المهم انت طبقت ايه في حياتك. فعايز اقول هنا قاعدة رهيبة وخطيرة جدا للناس على موضوع نقطة التحول. نقطة التحول دي هي اللحظة الصادقة اللي انت هتقول فيها لا، كفاية لكل الكسل، كفاية لكل الوقت اللي ضيعته، كفاية لكل حياتي اللي فاتت بالألم والمعاناة واللخبطة اللي حاصلة فيها. أنا دلوقتي هبدأ أخد التراك وهبدأ الخطوات بأول خطوة، وتقوم في اللحظة دي تعمل الخطوة دي. دي اسمها نقطة التحول. خطوة مع خطوة مع خطوة، ويوم بعد يوم بعد يوم هتبدأ تجني ثمار اللي انت عايزه في حياتك. ولكن لو انت ما قمتش بصدق اخدت الخطوة دي، ربنا هيخلي الدنيا تخبط فيك بالإقلام والبوكسات والشلاليت لغاية لما تقوم. فانت اللي بتخلي الدنيا رائع. تلخبط عليك لو ما قمتش دلوقتي وقررت بإرادتك انك تخلي اللحظة دي نقطة تحول. وحتة مهمة كمان، اول ما تقول كفاية ولا تقوم تعمل حاجة، مش كفاية ولا هبدأ بكرة، انسى بقى. دي مش نقطة تحول، دي نقطة تحايل، مش تحول. الله يرحمه استاذي دكتور ابراهيم الفقي طبعا. هو الله كان يرحمه. استاذي بال 2003. ودكتور ابراهيم الفقي طبعا لما كان طالع بال 2003 عم بحكي كان لسه الناس يعني كان كانوا عنده بيتريقوا اسلوب يقول لك ايه رائع. الكلام الفاضي ده؟ اه. كنت اسميه عادل امام بتاع التنميه البشريه. الله فكان يقول يرحمه. جمله حلوه على جملتك الاخيره. كان يقول انه في مجموعه ناس بيأجلوا كثير شغلات، فقرروا يساووا جمعيه للناس اللي بيأجلوا بس اجلوها شوي. فهاي لسه تقريبا 20 سنه. هاي نكته الدكتور ابراهيم الفقي الله يرحمه، اه. انه يعني قوم اعمل شيء بحياتك. بس انت حكيت دكتور لسه على شغله كثير مهمه، اول مره بسمعها بدي تركز عليها كثير. انت اول مره بسمعها بصراحه. انا عاده بقول للناس اذا بتقومش بتحسن حياتك مش رح تتحسن. انت قلت جمله اقوى شوي. انت قلت اذا بتقومش تحسن حياتك ربنا سبحانه وتعالى بده يعطيك اصعب. يعني انت مجبور تقوم تحسن حياتك. يعني صح. اذا بتحسنش حياتك مش انه رح تبقى وين انت، رح ترجع لورا. يا ريت تشدد على هاي النقطه دكتور. خليني اقول حاجه. في آية في القرآن للأسف ناس كتير فاهمينها غلط، فعايز أعدل مفهومها شوية وهأسقطه على اللي قلته من شوية. قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا. خلي بالك، كتب لنا مش كتب علينا. يعني الأصل أن كل ما هو مكتوب مكتوب لينا مش علينا. حلو كده؟ وبالتالي الله سبحانه وتعالى من منظوري الشخصي، البني آدم اللي بيحط خطة ويبدأ يتحرك ويبدأ يتطور، يقوم ربنا يكتب له الأشياء اللي تزيده في الانطلاق والتطوير يوم بعد يوم. يظهر له حاجات في الطريق، شورت كاتس، اختصارات، فرص، ظروف، أشخاص، فتلاقي كل مرة بيتطور أعلى وأعلى وأعلى. اللي قاعد كسلان يعني مستني زقة، فربنا عشان مصلحته هيبعت له المصيبة او الكارثة اللي تفوقه. فده لمصلحتك، فانت اللي عامل كده. وبالتالي عشان كده بنقولها دايما في علم النفس، في منهجين للتحرك في الحياة: منهج التحرك نحو او التحرك بالحب، او منهج بعيدا عن او التحرك بالخوف.
يعني ايه الكلام ده؟ ببساطة هدي مثال على الطلاب. لو طالب في اول الدراسة نحو، يعني عايز اكون من الاوائل، عايز اجيب الدرجات العليا في المواد بتاعتي في الجامعة او في الثانوي او في المدرسة، فانا ده اللي بيحركني نحو. انا احب، بيحركني الحب، انا احب اكون من الاوائل، احب لما المدرس يدخل يسأل ارد كده وابقى مستمتع وانا برد. هنا بيحركوا الحب، فتلاقيه رايق، بيخطط، بيحط الخطة يوم بعد يوم، بيذاكر الدروس اول باول لان منهجه نحو. ده مستحيل يجيله مصيبة او لخبطة عشان تحركه. حلو كده. اللي بيحركه بعيدا عن، يفضل قاعد مستني مستني لغاية لما يلاقي الامتحانات قربت فيقوم بسرعة عشان ما يسقطش. انا خايف من السقوط، خايف من الرسوب. فده بنسميه بيحركوا منهج بعيدا عن، او بيحركوا الخوف. فللأسف اصبح الناس دلوقتي بيتكاسلوا. وعايز اقول لك ان او اهم تشريع ديني ربنا حاطته لنا علشان يبقى منهجيتنا نحوه هي الصلاة لوقتها. ان انا في اول الوقت، لو الواحد ناوي يقيم الصلاة في وقتها هتلاقيه حتى قبل الاذان بيقوم ويستعد علشان لما يحصل الاذان يكون مستعد وجاهز. المنهج نحو بعيدا عن بقى لما الحق بسرعة قبل ما العصر يفوتك، الحق بسرعة قبل ما المغرب يفوتك او الظهر يفوتك، ده منهج بعيدا عن. اللي تلاقيه للأسف، واللي فاهمني كده يضحك في سره عشان ما يبقاش بيفضح نفسه قدام الناس، في المواعيد. في المواعيد بيعمل ايه؟ تلاقيه بيقول انا مثلا عندي ميعاد مع واحد صاحبي الساعة 6، يفضل نايم نايم لغايه ما تبقى 6 الا 5 يقوم جري يلحق. وفي ناس بيستنوا ل6 عشان ينزل، فلما يكلمه يقول له انا في الطريق وهو لسه في البيت. فده كله منهج بعيدا عن، بعيدا عن، بيحركني القلق، بيحركني الخوف. فدايما يكون في ستريس في ستريس في ستريس، فبيجذب لخبطه. يعني ممكن يجذب حادثه، ممكن يجذب مصيبه عشان يفوق يقول لا كفايه كده بقى، انا بعد كده هنزل بدري واعمل حسابي. فالقاعده الكونيه اللي ربنا حاططها في الكون ان انت اما تكون بتتحرك نحو بالحب فتلاقي كل الكون تكون ميسر لليسرى، او انك بتتحرك بعيدا عن بالخوف فتكون ميسر للعسرة، ان ربنا يبعت لك خبطة في التانية في التالتة في الرابعة عشان تفوق وانت المسؤول. رائع رائع دكتور. دكتور انا بدي اخذ كلمه من اجابتك الاخيره، وهذا بدخلني للمدخل اللي وراه. قلت استعملت كلمه رائعه، وهذا يمكن كمان حديث كثير طلبوا مني انه نتطرق لهذا الموضوع. قانون الجذب. قانون الجذب. قانون احنا الخزعبلات. يعني للاسف اول تبعون التنميه البشريه صرنا نحكي باللغه المشتركه، يعني انتبهنا له لما الغرب اهدانا اياه، لما طلعوا فيلم ذا سيكريت 2005 2006، وبعدين كتاب السر. وطبعا قسم العالم العربي لقسمين، قسم بيقول لك هذا خرافات وهذا كذا، وقسم بيقول لك يا اخي جايبين شغلات من الغرب واحنا موجود شيء بديانتنا والى اخره. ولكن ما ناقشنا الاصل، هل هذا القانون موجود؟ هل بالفعل في قانون اسمه قانون الجذب؟ دكتور يا ريت نسمع رايك بالموضوع، انا كمان عندي شو هقول بس حابب نسمع كمان طيب، رايك خليني بالموضوع. اقول ان قانون الجذب موجود في الكون شئنا ام ابينا. يعني خليني اقول برضو ان كلمة قانون الجذب ده مسمى بشري. يعني ممكن هو يبقى عند ربنا اسمه قانون تاني خالص، ممكن يبقى قانون الظن. فانسى المسمى دلوقتي، احنا بنتكلم على اللي بيعمله القانون ده. زي بالظبط قانون الجاذبية الأرضية، ما ده قانون قبل ما نيوتن يكتشف هو موجود وبيأثر. ولو أنا شايل حاجة تقيلة هو بيكون بيشد الحاجة فبتخلي الحاجة تقيلة في جسمي، فهو موجود. وبالتالي القانون ده بقى حد اكتشفه، حد سماه قانون الجاذبية الأرضية، حد كان سماه قانون المعرفش الفحل المتوازي، المهم ماليش دعوة بالمسميات، المهم هو بيعمل ايه. خلاص. فبعض الناس يقول لك قانون جذب يعني ايه؟ جذب زي المغناطيس. يا عم انسى المسمى، المهم هو بيعمل ايه. ايه اللي بيعمله قانون الجذب؟ ان الحالة اللي انت عليها من مشاعر والافكار اللي تسود في عقلك وتبقى محفورة، اللي بنسميها قناعات او بيليفز معايا، هتلاقيها في يوم من الايام متجسدة حواليك. يعني ببساطة اللي موجود في النفس، ما النفس عبارة عن طاقة، الجسد شيء مادي والنفس شيء طاقي اللي ممكن نسميه معنوي، بعض الناس بيسموه معنوي. وبالتالي النفس دي اللي موجود فيها من مشاعر وافكار بيحصل في الواقع. ركز بقى في الجملة دي، بيقع في الواقع. فالواقع هو وقوع ما في النفس. حلو كده. وبالتالي القاعدة بتقول ايه؟ لن يتغير الواقع او لن يتحسن او يتطور الواقع حتى تطور ما في النفس او تحسن ما في النفس. ده قانون الجذب. ظبط اللي جوه يتظبط اللي بره. خلاص.
في بقى أدلة كتير، أدلة واضحة زي الشمس على الكلام ده. إن مثلا الدين بيقول لك إيه؟ لو حد حصل له حاجة، من رضي فله الرضا ومن سخط فله السخط. لو انت رضيت يعني خليت قناعاتك ايجابية واكيد خير ومرتاح، هتاخد ما يرضيك في الحياة. ولو انت سخطت وبقيت مخنوق، هتاخد اللي انت بتاخده. حاجة في القرآن او آية في القرآن بتقول ايه؟ الظانين بالله ظن السوء عليهم دائرة السوء. يعني انا اظن ان المصايب هتفضل مستمرة، ما ده ظن بالله سوء. انا متاكد ان انا يعني للاسف كان في بعض الناس كده يقول لك هي طبعا اغنيه الله يعني يسامح اللي كاتبها ويرحم كل اللي كتبوها او شاركوا فيها. انا حاسس بمصيبه جايه لي، فمصايب مصايب مصايب بتبدا تيجي. الدنيا ما فيش فايده، ما الدنيا ده احنا داخلين على ايام سودة، داخلين على خراب. ده حرفيا ظن بالله ظن السوء، هتبقى عليهم دائره السوء. وخلي بالك بقى، دائره السوء دي اللي احنا بنسميها بالعاميه، كل ما اطلع من حفره اقع في ضحضيره. هي دايره تقعد تلف حوالين نفسك، وتلاقي السنين والايام عماله تعدي وانت بتلف في نفس الدايره، دايره السوء. ظبط القناعات، ظبط الافكار، هتلاقي دايره السوء اتفكت. وانا عند ظن عبدي بي ان خيرا فخير وان شرا فشر. فقانون الظن اللي هو موجود في الدين هو الاصل، وهو ده اللي بيبين او اللي قانون الجذب بيتكلم عنه بقوانين واضحه زي الشمس. بس هقول حتى بس جزئيه مهمه جدا، ان بعض الناس للاسف، وهقولها جمله قويه وركزوا فيها اللي بتسمعوني بالله عليكم، من ليس لديهم عمق في الدين وفهم عميق قوي في الدين، بيظن ان المخلوقات لو انا بعتمد عليها يبقى شرك بالله. طب انا هسألكوا سؤال، انا دلوقتي عشان اوصل لكم صوتي معتمد على الموبايل، فانا الموبايل ده هو وسيلة وسبب يوصل صوتي ليك ايها المستمع في اي مكان في العالم. كده بقى شرك مع الله؟ ايه الكلام الفاضي ده؟ ما ده مخلوق اهو، مخلوق ربنا خلقه، صغر حجمه او كبر حجمه بقى. انا معتمد على الطيارة، ثانية واحدة، انا معتمد على الهوا في انه يشيل الطيارة اللي شايلة الاف الاطنان. ده بقى شرك مع الله؟ انا معتمد على الذبذبات اللي موجودة في الكون علشان موبايلي يبعت اشارات تصل الى فلان في امريكا. هو ده بقى شرك مع الله؟ ما انا معتمد على الحاجات اللي في الكون. فاللي بيحصل ايه؟ بعض الناس اللي بيتكلموا في قانون الجذب، منهم من يؤمن بالله فعارف ان اللي عامل الاسباب دي كلها هو الله، ومنهم اللي لسه ما وصلوش ان في اله، فهو بالمحاولة وبالخطأ وبالتجربة شايف ان في قوة في الكون هي اللي بتحرك، فمسميها الكون او اليونيفيرس، فبيعتمد على اليونيفيرس لتحقيق احلامه. اوكي، ده اعتماد من وعيه هو ان في طاقة في الكون ربنا وضعها بتحرك الاشياء. احنا فاهمين بقى ان الطاقة دي فعلا موجودة في الكون بتحرك الاشياء، واللي عاملها هو الله، فبنستخدمها ونشكره سبحانه وتعالى على تسخير هذه المخلوقات لينا. السحاب مسخر لينا، الشمس مسخر لينا، الكون مسخر لينا، وسخر لكم ما في السماوات وما في الارض جميعا منه. فانا اعتمد على الكون اللي ربنا مسخره ليا كسبب، واشكر الله على هذا التسخير. يعني دكتور عن جد بعد هيك إجابة ما فيش حاجة أزيد، بس ربنا بدي يخليك. أشكرك وبدي أوضحها كمان من منظار آخر دكتور، اللي هي بتكمل طبعا كلامك اللي هو كلام رائع. وبدي أرجعك للسؤال الأول عشان أقدر أجاوب. السؤال الأول كان إذا كانك ذاكر، أنا بلشت بقضية هل الكورونا منحة أم محنة، وطبعا أنت أجاوبت إنه هي محايدة وإحنا نتعامل معها. وبدي أزيد إنه إحنا عمليا قررنا كيف نتعامل معه. بعد ما تأخذ القرار كيف تتعامل مع الكورونا، الله سبحانه وتعالى بقول لك بما انه هذا كان قرارك، انه مثلا هي محني ومش منحة، فشوف مشاكل زياده والى اخره، وراح يضل صعب، وراح يضلك بالحجر المنزلي، والوضع الاقتصادي راح يصير اسوء والى اخره، وتشوف بس هذا الامور. واللي قرر انه يشوفها كمنحة ضلوا بالحجر المنزلي، ولكن صار يشوف الافق، يشوف شو الشغلات اللي احنا لسه عم نستفيد منها مع العيله والى اخره. فبدي اخذ احدى الامثله الواضحه بالنسبه لي انا كاشرف قرطام كمدرب. يعني انا كمان كنت ماشي بطريقي والحمد لله
يعني كل مره انت بتكتشف انه قد ما تكون متطور كل مره بتعلق بشيء اسمه منطقه الامان. وهي نقطه كمان ملاحظه لكل المدربين اللي لسه عم بيسمعونا بالعالم العربي. يعني واحده من الشغلات اللي احنا كمان لازم ننتبه لها، هي واحده من المفاهيم اللي انا تعلمتها بفتره الكورونا، انه احنا بنحذر من منطقه الراحه ومنطقه الامان، ولكن كل فتره احنا كمان بنفوت فيها، لانه الشغل ماشي والبزنس ماشي والمحاضرات ماشي والكورسات ماشي، فهي كمان منطقه امان. صح. فاجت انا بالنسبه لي شغله هيك كونيه تزيحنا شوي وتطلعنا من منطقه الامان. دي مثلا اعطيك لطشة مثل، قلم جميلة احنا كده، كشعب، دش ميه ساقعة. طبعا طبعا كمدربين يعني انتبهوا لها انتم. يعني انا هسه محاضراتي بعد الازمه مش راح تكون يعني حقق حلمك وحقق ذاتك، في شغلات ثانيه مفاهيم اخرى راح اضطر افوتها، لانه هاي الهديه الكونيه اللي اجت، انه انتبه يا اشرف ويا فلان ويا فلان اعطوا اكثر. وضعتي امثله من عنك دكتور. يعني انت واحده من الامور اللي انت ذكرتها، انه طبعا انا متابعك وسم نحكي كمان قديش، انه مثلا انت سفر من دوري لدوري من محل لمحل، وما شاء الله الحمد لله والله يعطيك وزياده، وقلت انه كل برا كان بدي الاقي الوقت اعطي للناس اكثر صح. واطلع لايفات اكثر واطلع مباشر اكثر. وفجاه قلت اياها اجت الكورونا، وانت من اول ما اجت الكورونا كمان عملت زي ما كثير عملوا، كمان طلعنا لايفات وهي عم تعطي كمان. فشوف كيف الانسان على حسب نيته الله بعطيه، وعلى حسب نيه كمان المتلقي. لانه وهون بدي افاجئك يمكن دكتور، مثلا احنا كشعب فلسطيني، يعني يمكن هذا كمان حلو تنتبهوا له بالعالم العربي، اللي بده يسمع دورات لدكتور احمد عماره ولا غيره ولا كذا مضطر يمرق حدود، مضطر يمرق دول، صح. مضطر يسافر. واحنا راضيين بهذا الكلام. وطبعا كل ما الانسان تعب اكثر تيوصل لمعلومه كل ما بقدرها اكثر. انا بعرف في ناس دكتور من اصدقاء لي من زملاء لي، الصوره معك اللي يمكن بعيده عن مترين هي صوره البروفايل تبعهم لليوم، لانه مرق حدود نضطر يروح للاردن يفوت عشان يجي يسمعك لدوره والى اخره. فبقول كمان هدول الناس اللي بيستفيدوا انه بيتعبوا كثير، وفجاه اجت الكورونا واعطتنا الهديه وقالت لهن تفضلوا هاي دكتور احمد عماره، هاي اشرف، فلان، هي فلان موجودين، كل قضيه المباشر كل قضيه اللايفات. انا مثلا بحياتي المهنيه، طبعا مين بيعرفش دكتور احمد عماره، بس ما كنتش اتخيل قبل شهرين انا وياه لايف مباشر. هذا هو كمان قانون النية، هذا اللي عم بحكي للناس وهذا عم بحكي لاي انسان. راح نطلع كمان كم من يوم مع كمان صديق مشترك بيناتنا دكتور معتز مشعل اللي بوصل لك كمان بلغوا السلام. تحياتي، كنت ربنا احكي يبارك فيه معاه يا رب. طبعا يكون اللايف الثاني ان شاء الله يوم الاربعاء ان شاء وبوصل لك الله. سلام. فكمان يعني احنا اصدقاء وكذا، بس ما تخيلنا ممكن مع بعض، هو من الامارات انا من حيفا، نعمل شيء مشترك، فجاه لايف مشترك. فانا عم بقول انه في، انا بوصفها بطريقه ثانيه، انه الله سبحانه وتعالى، قل لي دكتور شو رايك بالموضوع، بعطينا الهدايا ولكن بغلفها بمشاكل. هيك انا بامن، هاي المصطلح انا بستعمله بشكل دائم. الله سبحانه وتعالى بعطينا هدايا بس عاده بغلفها بمشاكل. في ناس بيشوفوا المشكله، في ناس بيشوفوا الهديه. دكتور لك المنصه. هو عندي يعني تغيير شوية، ان اسمع الله سبحانه وتعالى طبعا. بيعطينا الهدايا وبيغلبها في ورق لميع، تبص كده تشوفها مشكلة، تبص كده تشوفها حلوة، وانت اللي بتشوف برضو. فهي مش لازم تكون مشاكل يعني. ليه بقى؟ هقولك ليه. لان اللي بياخد الهدية في غلاف مشكلة هو اللي بيكون مستحق تجيله مشكلة. زي ما شرحت في الاول، اللي عايش منهج بعيدا عن محتاج تجيله مشكلة عشان يفوق. خليني بس هقولك هنا كمان توضيح اكتر عشان تبقى الصورة واضحة عند الناس، ويمكن في ناس كتير عايشين في الحياة مش واخدين بالهم من الحتة دي، فانا مهم جدا اقولها. لان انا شفت ناس اخدوا دورات وبقت حياتهم كويسة ورائعة، وبعد فترة قام حصل لهم مشاكل تاني لانهم مش منتبهين للقانون اللي هقوله دلوقتي، اللي هو القانون. انا بحب اسميه قانون التدرج المدرسي. يعني ايه الكلام ده؟ انا النهارده لو في مدرسة في الثانوي مثلا، فانا ليا سنة اولى وسنة تانية وسنة تالتة في معظم مدارس العالم، صح كده؟ ثم بعد كده بطلع على الجامعة. لو انا النهارده في سنة اولى وعدت السنة، مسموح لي أعيد كام سنة؟ يعني رسبت وعدت السنة مثلا، ما نجحتش لسنة تانية، ففي مدارس مرة أو مرتين، يعني نقول ثلاثة لو بعض الناس بيتسامحوا شوية. فأنت ليك 3 سنين في سنة أولى، يا تطلع تانية يا تترفد من المدرسة. فإحنا في الأرض ربنا سبحانه وتعالى خلقنا علشان احنا جايين بنسعى من اجل التزكية. التزكية معناه انك تطلع للسنة اللي بعدها وللسنة اللي بعدها. الايجو بيخدعنا ويخليني لما اخد كورس افرح بالمكتسبات فنام، ولا اصل للسنة اللي بعدها ما اعملش التزكية. فانت ليك تقريبا 3 سنين، لو ما طورتش نفسك هيجيلك اللي يطورك. لكن لو انت واعي
ان انت مهم تكون بتتدرج وبتتزكى. فانت ارتاح واستمتع باللي انت وصلت له، وابدأ فكر في النكست ستيج او المرحلة اللي جاية عشان تفضل في حالة تزكية. هتضمن ان السلوفان او الورق بتاع الغلاف المشاكل هيكون في الغالب شبه منتهي ان شاء الله. حلو. اول شيء انا مبسوط على التوضيح، وانا بتبنى هاي الاشياء. اذا يعني مسموح نستعمل اليوم محل مشكله ورق سلوفان. ان شاء الله ورق سلوفان في الاثنين. انا دكتور طبعا مش راح اناقشك، ولكن انا كان يعني وجهه نظري كان انه حتى المشكله، صح. حتى المشكله هدفها تزيحنا عن مسارنا او تخلينا نشوف، او لانه في شيء تاني مستنينا اكبر بكثير. عشان هيك هسه احنا عم نطلع من هذا المحل، هاي الدائره. يعني واحده من الشغلات انا بحكيها عن الكورونا، واذا غلطان بكون غلطان، بس انا مآمن فيه انه مثلا انه الكورونا اجت هالقد كبير الشغله عشان بعدين الامور تصغر. يعني اذا لسه احنا مضطرين نقعد شهرين بالبيت من غير مثلا ولا اي دخل مادي، بكره كمان سنه سنتين اذا بتقعد اسبوع بتصير هوينه، فالله سبحانه وتعالى عودك على صح. شهرين. هذا صح. المقصد اللي انا عم بقوله. ده ممتاز جدا. صح. وهاي وحده النعم البشريه مجبورين ناخذها اذا ما بنطلعش على الموضوع هيك. انا كل اموري الماديه كلها عم تتغير، ومفاهيم الاقتصاديه، ومش غلط نحكي على هذا الشيء، كلنا بدنا نكون صح. ناجحين حتى ماديا. الكورونا عم بتعلمك كيف تفكر بالمصروف، كيف تفكر، كيف تحس بغيرك، كيف تشعر بغيرك، كيف تشعر باي جنيه ممكن تصرفه الى اخره. فعشان هيك بقول انه المشاكل احيانا هي مشكله بس مخبايه هديه للمرات الجاي. فانا يعني رح عارف استعمل يا بعد استاذ اذنك مره اشرف، لا سنه صح. صح. عارف من اكتر الحاجات اللي مهم جدا الشباب ينتبهوا ليها في المرحلة الحالية، ان انت يعني هقولها كده كلمة صعبة شوية، بس بطل تبقى اسير لاشخاص. الفترة دي لازم تتعود تبقى انت عندك your own business، عندك البيزنس بتاعك اللي مش معتمد اعتماد وثيق على الاشياء المادية. كل يعني الناس دلوقتي اللي عندهم البيزنس بتاعهم حر وبيتعاملوا زي فريلانسرز مثلا، وبيتعاملوا اونلاين وبيعملوا خدمات وسيرفيسز وبيقدم عن طريق السوشيال ميديا او الانترنت، دول شغلهم في الفترة دي زاد جدا اضعاف مضاعفة. واللي كان معتمد على الماديات او على الشركات او الكلام ده كله بقى دلوقتي قاعد ربنا يستر وقاعد اسير ومستني يشوف يا ترى هكمل معاهم، يا ترى هسيبهم. فبيبقى في عنده حالة من اللخبطة كأنه انذار انك مهم. يعني انا دايما كنت بقول قبل كده يا جماعة احنا مشكلتنا ان الوظائف اللي احنا بقينا فيها نستنا مفهوم الرزق ومفهوم الاله. اللي بيعمل شغل حر، وده لا يمنع ان يكون موظف، ممكن تكون موظف بس عندك الشغل الحر بتاعك اللي بتعمله ويديك الفلوس اللي انت بتحلم بيها او الرزق اللي بتحلم بيه. انا عن نفسي بعتبر الوظائف كأنها خدمة للدولة كوظائف حكومية زي الجيش بالظبط. فده مهم الانسان يكون بيعمله، بس مهم ان يكون عنده حاجة في دماغه بيعملها كبيرة عشان تديله الرزق الحقيقي اللي بنسميه سايد بزنس، او مصدر للدخل تاني او مصدر للدخل تالت، كممتلكات كافكار كاستثمار كحاجات كده. فاللي بيحصل ايه؟ ان انا بقول لهم دايما ساعات اللي بيشتغل شغل لوحده، ودي كلنا بنلمسها عشان احنا شغلنا حر، انك لما تكون عايز فلوس من ربنا تلاقي نفسك بتقرب وبتدعي ربنا، تقعد تفكر فيجي لك افكار فتطور، فلما تعملها الرزق بتاعك بيزيد. لكن الموظف ساعات بقول لهم انا مش قادر اتخيل نفسي ان انا بعد 4 5 شهور انا عارف انا هاخد كام. معرفش اعيش كده. ايه ده؟ انا اسير رقم معين بناء عليه بحدد اذا كنت هسافر ولا لا، هجيب ايه ولا ما اجيبش ايه. ايه ده؟ معرفش اعيش كده. انا عايز مثلا اجيب عربية امخمخ افكر اشتغل ادعي ربنا يرزقني، افكر افكار اعملها تجيب فلوس، لكن في اطار بعد سنة عارف يبقى عندي كام. ما اقدرش اعيش بالحالة دي. فمهم انكم تكسروا المايند سيت دي او البناء الفكري او البناء العقلي ده، بحيث تبقى انت حر، ان انت عندك افكار منوعة. والنهاردة الانترنت فيه افكار لو انت ركزت هتلاقي افكار لا نهائية للبزنس ممكن تعمل بيها اشياء كتير وانت مش واخد بالك او مستمتع ورايق ومنطلق في حياتك. رائع دكتور. واذا في امكانيه كمان ننصح من المشاهدين، انا بدي انصحهم باسم كتاب رائع. بتخيل هذا كتاب الف باب البزنس، اللي طبعا دكتور حضرتك هلا تحدثت عنه، الاب الفقير والاب الغني اه لروبرت بتاع كawasaki. روبرت كيوساكي. هذا كتاب رائع الانسان اللي بده يشوف العالم من منظار اخر. روبرت كawasaki بيحكي، طبعا دكتور احمد كمان حكاهن بكلمات اخرى، بيحكي على ثلاث انواع من الناس. الناس اللي بيشتغلوا عند غيرهم اللي هن الموظفين،
النوع الثاني من الناس، هون الفخ على فكرة أنا كمان عندي رأي بالموضوع، الفخ بالنوع الثاني. النوع الثاني هو الإنسان المستقل اللي بيشتغل لنفسه، وعادة احنا بنطمح لهذا الشيء، ولكن في مشكله دكتور. وانا طبعا انا شخصيا عم بحكي عن حالي، قلت لك انا دائما بجيب كمان امثله وعان فيها نوعا ما، وإسا عم بفكر كيف اطورها. هو الناس اللي بيشتغلوا نفسهم، يعني مستقل يعني حر. مشكلته هذا البني ادم باليوم اللي بمرض ما في مدخول، الله اليوم عليك. اللي بده يسافر صح. مدخول. النوع الثالث اللي انا بدي اصبه له، هاي من منح الكورونا، انه ناس بتشتغل لك، او في عندك مدخول باسيف جاي من كتاب كتبته، جاي من كورس اونلاين. انا اسا كثير كنت مهمل قضايا كورسات الاونلاين، اسا عم بفكر فيها، اللي هو لما انت كمان بتطلع رحله بعد في مدخول، لما بتمرض بعد في مدخول، لما بتختار انه انا بدي ارتاح لي اسبوعين اسا بعد في مدخول. في درجات، مش غلط يا جماعه، كلنا نصبوا لهي الدرجات. هي نقطه كثير مهمه دكتور. وبتخيل يعني كمان الكورونا عم بتقولنا فكروا بمستقبلكم، بس كمان فكر مش بس تكون مستقل. عشان هيك انا حبيت ازيد هي الملاحظه دكتور، كويس، انما كمان اشكرك فكر فعلا. كيف بيوم من الايام. اشكرك انك تفضل نبهت دكتور. لي ان فعلا ممكن اللي بيسمعني ما ياخدش باله منها. الكتاب بتاع كواساكي يعني هو عنده كذا كتاب بجد ما شاء الله عليه، بيوعي الناس بالافكار المتعلقه بالمال. وللاسف معلومات لم تقدم لا في المدارس ولا في الجامعات ولا في التعليم اللي احنا خدناها، مع ان هي من اساسيات الحياه. واحيانا بيكونوا اهالينا بيربونا بصوره سلبيه على الموضوع ده. فانا لما بكون واعي ان انا الوظيفة دي أنا المتحكم فيها، والرزق بتاعي في إيدي مش في إيد غيري، وعمال أفكر، فهبدأ أطور نفسي. ده هياخدني بعد كده إن أنا بقى عندي أفكار وخبرات، وهيبقى العقل عندي متبرمج إزاي في أي وقت يفكر علشان يبدأ يلقط الأفكار اللي تاخده إلى الرزق. يعني أنا يمكن عندي رأي في الآية الكريمة اللي بتقول: وفي السماء رزقكم وما توعدون فورب السماء والأرض إنه لحق مثل ما أنكم تنطقون. إن الكون كله ربنا واضع فيه كل الأفكار، لأن كل الرزق فكرة. المايك ده في يوم من الأيام كان فكرة، الإنترنت كانت فكرة، اللبس كان فكرة، أي نوع بيزنس كان فكرة في يوم من الأيام. وبالتالي كل الأفكار موجودة في السماء، فالسماء فيها الرزق كله. الإنسان الواعي هو اللي بيقدر يلقط هذه الأفكار ويقوم ينفذها. فلو انت قاعد وقفت باب الرزق عندك بانك سايب حد اللي يحدد لك رزقك، او ركز معايا كده، او حد اللي بيحدد لك المعايير اللي بناء عليها هو اللي يزود لك رزقك، الحتة دي او الخاصية دي في عقلك بتقف. يعني اللي كان شغال طول حياته موظف، لما بيطلع يعمل بيزنس ولما بيكبر الدنيا بتعمل معاه، بيحصل له مشاكل كتير وبيقع كتير، لان العقل عنده مش متعود لكده. فانت مهم من بدري تكون بتعملها بذكاء. والانترنت زي ما قلنا النهارده فيها افكار كتير. فلما تبدا عقليتك تتبرمج ان انت تعرف تعمل بيزنس وتلقط الافكار دي وتحولها لفلوس، هتبدا تنتقل لمرحله رقم 3 بقى، الاستاذ اشرف قالها، ان انا هبدا بعد كده اعمل حاجات فالفلوس تكون بتشتغل لي والناس يكونوا بيشتغلوا لي. هي مراحل، ولكن انا مهم اخدها خطوه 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 عشان اصل للمرحله دي. طبعا ان انا احكي قصه تجربه شخصيه. طبعا. انا دلوقتي طالع لايف وبنتكلم اهو فري، يعني مش واخد منكم فلوس. الاجهزه كلها انا شاريها بفلوسي لان شغلي شغال. وبالتالي انا طالع لايف بتكلم وبنهزر، وممكن اكون خارج بتفسح مع اولادي، والاكاديمي شغاله فيها كورسات اونلاين، ناس بتخش تشتري تكسب فلوس وتستفيد وخلاص، انا بكسب وهم بيستفيدوا خلاص شكرا. وبالتالي يبقى حتى وانا نايم، ده حتى ساعات نومي انا بصحى، الناس اللي في الدول التانية اللي هي في الناحية التانية من الارض بيبقوا بيشتروا، فالدنيا على طول شغل 24 ساعة، مش شغل محدد بساعات معينة. فانت مهم تفكر وتبدأ تنطلق في حياتك. وانت يعني انا اذكر يمكن قصة بقولها كتير لشباب من الكويت، كانوا قاعدين حتى بيلعبوا فعايزين يطلبوا اكل، فكل واحد قاعد يفكر، فلقوا الدنيا ملخبطه معاهم. هنتصل بكل مطعم، طب قول لنا في ايه، طب ما فيش صور. فقاموا مفكرين طب ما تعالى نعمل ابلكيشن عشان نختار منه اللي احنا عايزينه. يوم بعد يوم بداوا ينزلوا على المطاعم ويصوروا المنيو بتاعتهم. فانت دلوقتي قاعد معاك ابلكيشن بتشوف صوره الاكل وتتصل بيه، تطلب الاكل من المطعم اللي انت عايزه. ايه اللي هم عملوه؟ قدموا خدمه للاكيله، يعني مش هم اللي هياكلوا، للناس اللي عايز ياكل. كانت النتيجه، خلي بالك بقى، ان اي حد في اي وقت من ليل او نهار بيطلب عن طريقهم بياخدوا نسبة، وهو رايق بيشوف فكرة تانية وفكرة تالتة. فاحنا في عصر دلوقتي مهم تكونوا مركزين ان اسهل شيء وابسط شيء فيه هو عمل الفلوس.
بس الأكتر بقى صعوبة مش الفلوس، هو إشغال العقل والجهد، وده أحد أعظم معاني الجهاد، إن أستخدم عقلي وأجاهد في الأفكار عشان تلاقي الفكرة اللي لما تقوم تنفذها تحصل بيها على هذا الرزق. رائع دكتور، رائع. انا كمان بديش اطول عليك، انا هيك حبيت انه يكون اللايف معنا ساعه، فبدي اختم بسؤالين تقريبا يعني نهائيات، اللي كمان تكون يعني قبل الافطار كمان تكون بعد في عندك حيويه وطاقه، مع انه ما شاء الله عليك ربنا كلك يخليك يا طاقه رب. حيويه. دكتور، ربنا يخليك. سؤال كثير صعب، يلا هات نشوف بدك كيف بدك تطلع منه. يا اخي حدا بيسمي دوره عنده مدمن نجاح؟ مدمن؟ طيب، ليه لازم مبدئيا يكون مدمن انا لا نجاح؟ اعترف بكلمة صعب. وعندي مقولة بتقول كده: الصعب هو الشيء اللي انت ما تعرفش الطريق السهل للوصول ليه. حلو كده. طيب، كلمة مدمن للأسف الشديد احنا خدناها بالمنظور المادي، وبالتالي حتى انا بشرحها دايما في الكورس، ان كلمة ادمان معناه ايه؟ ادمان معناه طاقة بتحركني لعمل شيء، حتى لو انا مش عايز اعمله بتلاقي الطاقة دي بتشدني عشان اعمله. ده معنى كلمة ادمان. يعني مدمن النهاردة مثلا سوشيال ميديا عبارة عن ايه؟ في طاقة جوه عمالة تزقك علشان تفتح السوشيال ميديا، ورغم ان انت عايز تعمل خطة وعايز تقوم تعمل حاجات مش قادر، لان الادمان مسكك في الحاجة دي. حلو. وبالتالي انا عملت ايه بقى؟ الادمان اصلا ينقسم لقسمين: ادمان سلوكي وادمان قيمي. حلو. فكل الادمانات السلوكية سيئة. ادمان العمل سيء، ادمان سوشيال ميديا سيء، ادمان عقاقير، ادمان سهر، ادمان مخدرات، اي ادمان اكل، اي ادمان سلوكي، حتى لو مدمن بشر، انا مدمن فلان وعايز اعيش معاه على طول، اي ادمان سلوكي هو ادمان سيء. واي ادمان قيمي هو ادمان ايجابي جدا. انا مدمن اخلاق، انا مدمن رقي، انا مدمن رائع. نجاح، انا مدمن كرم، انا مدمن عطاء. فالادمان القيمي شيء ايجابي. الميزة في الادمان ده ايه؟ ان القوة المحركة بتاعته هتكون بتشدني في الحتة دي. فمدمن النجاح تلاقيه لما بيقعد يكسل ما يعرفش في قوة بتخليه قوم يا عم اعمل حاجة واستمتع. فالادمان للنجاح بيخلي الطاقة دي، يمكن التدريبات اللي بنعملها، يعني انا قعدت فترة طويلة افكك بحكم شغلي في علم النفس، افكك علامات الادمان دي والمعايير اللي الانسان بيعملها في الاشياء السيئة، وبنفس القواعد اللي بيعملوها في الاشياء السيئة حطيناها في الاشياء القيمية. فاللي طبقها حصل على نتائج رائعة جدا. ان انا بقى الادمان بتاعي ان انا احسن، ان انا ببقى مستمتع بالاحسان، فكل مرة احسن اكتر، وبالتالي اتجاه الادمان بيكون في القيم مش في السلوكيات. فهو ادمان ايجابي. هاي، تخيل، احلى ايجابي واحلى ادمان. ربنا يخليك ادمان يا رب. للقيم. طبعا دكتور، انا راح طبعا اقول ملاحظه صغيره، اتفضل. واجل وقت لانه انا خليتها خصوصي لاخر البرنامج، اللي هي كالتالي. بدي احكي لكم هيك، اشارك المشاهدين كلياتهم بشو صار اليوم معنا. احنا طبعا بنعمل تيست قبل ما نطلع لايف وكل شيء بنحضره. انا شخصيا ما بركي للدقيقه الاخيره، جيت كمان امبارح عملت تيست على الكاميرات، جبنا كاميرات بروفيشنال عشان نطلع بافضل جوده، ولكن ساعتين قبل البرنامج، مع انه كل شيء تمام وكل شيء كذا، زي ما انتم شايفين الجوده عندي انا ما كانت تمام. وكان امامي حلين: او اقعد واندب واطلع لفوق اقول له ليش اسا وليش انا، وبافضل باهم لايف بدنا نطلعه لشعبنا ولامتنا وكذا بدنا نعطيه، او انه هو اكيد في سبب. واحدة من الامور كانت امامي انه افتح اليوم الافتتاحيه واقول يا جماعه بعتذر على جوده الصوره من مكتبي، ولكن ان شاء الله بيكون اللايف حلو. وقررت انه ما احكي، ما اذكر الموضوع. ليه؟ لانه لما انا ما ذكرتش الموضوع قولوا لي اذا انا غلطان، وهذا كمان امتحان او وظيفه لكل المشاهدين. لما انا ما ذكرتش الموضوع انتبهتوا له اول 5 6 دقائق، فيش حدا ما انتبه له، فيش حدا ما انتبه انه كان في مشكله بالجوده من الكاميرات اللي انا مشغلها عندي في مكتبي في حيفا. ولكن كان وظيفتي أنا، وظيفة الدكتور أحمد، إنه المضمون يتغلب، وإنه نحكي أمور ذات قيمة. لما بتحكي أمور ذات قيمة، فإحنا عمليا بنستعمل قانون بالتنمية البشرية، بنخليك تركز بأمور تاني، مش بالصورة ومش بس كيف طالعة الصورة. واختفت. أنا متأكد إنه من الدقيقة الخامسة للدقيقة 55 هي إسا نسيتوا إنه كان في مشكلة بالصورة، إلا لما أنا رجعت حكيت عليها هلا. الله لما عليك. أنا رجعت حكيت عليها
الكل منتبه انه في مشكله بالصوره، بس انا متاكد وبطلب من الكل وافحصوها انه من الدقيقه الخامسه للدقيقه 55 اختفت، نسيت انه في مشكله بالصوره، العقل تعود عليها، تعود انه من هون بيطلع هيك بمحى الشيء وبيركز بمضمون ثاني. وهي هون عمليا قانون التركيز دكتور. وانا معني تقول لي كمان كلمه على قانون التركيز دكتور. قانون التركيز من أروع النعم اللي ربنا سبحانه وتعالى مديها لنا، لأن الكون زي ما قلنا الكون محايد وفيه الاتنين، واللي انت بتركز عليه بتاخد منه أكتر. فاللي بيحصل ايه؟ ان احنا كل ما عقلي كان مركز على شيء معين اوتوماتيك بيقوم محيد اي تأثير لأي شيء تاني انا مركز عليه. وده بيعمل يعني حتى كمان بنقولها حتى في الكورسات كده، لما يبقى حد ناوي يشتري موبايل جديد او يشتري سيارة جديدة، قبل ما يشتريها كان السيارات كلها زي بعضها في الشارع، لكن بمجرد ما حطها في دماغه وبقى ناوي يشتريها، ايه اللي بيحصل؟ بتلاقي كل شوية السيارة طلعت قدامك وشايفها. يا جماعة هو في ايه؟ هو الناس كلها فجأة كده جابت السيارة دي؟ كل ما تخش الشارع تلاقيها راكنة، تلاقيها موجودة. ليه؟ عقلك بقى حاططها في الانتباه، فبدأ يحيد كل الحاجات التانية. الأخطر ان العقل بيعمل كده في الإيجابي والسلبي. يعني اللي مركز على سلبيات على زوجته او مركز على سلبيات على زوجها، هتلاقي العقل حيد الايجابيات وتلاقيها عايشة في جحيم انا عمري ما شفت منه حاجة حلوة. والعكس صحيح، اللي بيركز على الايجابيات بتلاقي عقلك حيد السلبيات، فتبقى داخل مكان مستمتع. وده اللي بيفسر الان تلاقي ناس قاعدين يقول لك الحمد لله انا مستمتع جدا، واللي جنبه لانه مركز على السلبي يقول لك يا عم انت مش عايش معانا، انت مش شايف المصايب كذا، يقول له ايه ده ما كنتش واخد بالي، كان عقلي محيدها. عشان كده سلوكياتنا اللي بنعملها اليومية هي اللي بتبرمج الخاصية دي. اللي بينتقد دايما واللي بيشوف الناس اللي عمالين يحطوا على السوشيال ميديا انتقادات للدولة وانتقادات للفن وانتقادات للممثلين وانتقادات للسياسيين وانتقادات لمعرفش مين، بيبرمج عقله على التركيز وتضخيم اي شيء سيء وبيحيد السلبي، فبيعيش جحيم حرفيا. لان عقلك هيكتسب خاصية تحييد الايجابي، فلا هتحسه ولا هتشعر بيه. واللي بيركز على الايجابيات وبيقول للناس حسنا ومركز على، عشان كده بنقول ركز على على نص الكوبايه المليان، فبيركز على الشيء الايجابي دايما وبيديله انتباهه اكتر، يقوم عقلك يتبرمج يوميا انا اللي بدخله في الانتباه هو الشيء الحلو او الشيء الايجابي، وبهدي وبحيد الشيء السلبي، فتلاقيه ما عادش بيأثر فيك، ووالله مش هتاخد بالك منه الا لما حد يلفت انتباهك اصلا. رائع دكتور، رائع. وهون بدي اطلع برساله اذا بتسمح لي دكتور. اتفضل. هي رساله انا عم بطرقها طبعا للكل. يعني شوف احنا عم بحكي معك من حيفا احنا وحضرتك معانا تقريبا 3 دقايق صح؟ آه، اه. صحيح 3 دقايق. صحيح، وحضرتك عم تحكي معك من دول تاني، وان شاء الله الليفات هاي بتزيد ان شاء الله. احنا كمان ناخذ هيك دور كلياتنا، كل واحد من بلده دكتور، اللي نقدر كمان بهاي الفتره نعطي امل لامتنا العربيه. وبتخيل هاي بتكون رساله كثير مهمه. وهي طبعا باسم كثير ناس اللي بيطلبوا منا توحدوا انتم تبعون التنميه البشريه وتبعون الطاقه وتبعون كذا، اللي عندكم بالفعل رساله، وكونوا معنا بهاي الفتره. وهي فرصه كمان لنا احنا كمان نعطي اكثر. فهي كمان رساله بوجهها دكتور لك وللجميل، وبشكرك. هي فرصه انه اشكرك ربنا انه يخليك يا عبد وافقت تطلع وتطلع الجميله، لانه هاي هو بدي انهي فيها دكتور اذا بتسمح لي، وطبعا بدي اعطيك الانهاء لك. لانه احنا بنقدر نعطي بدائل لكثير شغلات اللي شايفينها سلبيه. انا عاده لما بشوف شيء سلبي ما بنتقده، بطلع ببديل. انا طلعت مؤخرا فيديو على برنامج رامي الجلال، مع انه انا كانسان كثير بحبه يعني وانسان مهضوم وكذا، ولكن قلت انه ممكن يكون في اثار كثير نفسيه لبرنامجه الاخير، انه ممكن اسا الاطفال تبلش تقلدوا ويربطوا بعض، وربطته مع بحث كثير كبير. وقالوا لي الناس وين حريه الفن؟ قلت لهم صحيح، انا بنتقد بس بعطي بديل. شو البديل؟ يعني عم نعطي منصات ومباشر وكذا والى اخره، عشان كمان انا بخاف على اولادنا. وانا معني عن جد دكتور تقول رايك كمان بهذا الموضوع. وين الانتقاد؟ يعني وين حرية الفن وحرية كذا، مقابل انه في كمان مسؤولية علينا اتجاه حاضر. اولادنا واتجاه شعبنا واتجاه. سريعا عشان معانا دقيقة و40 ثانية. الحرية بلا ضوابط أو خطوط حمراء هي همجية، وحرية الفرد تنتهي فور التعرض لحرية الآخرين أو التأثير للآخرين. وبالتالي أنا ما ينفعش النهاردة مثلا أطلع على السوشيال ميديا بمعنى الحرية وأقول خلاص يا جماعة أنا هصور حد عريان، دي حرية، ما ينفعش كده. او ان انا هطلع اعمل فكرة ازاي يا ولاد تعملوا متفجرات تفجروا بيها الناس في عمليات غلط، تفجر اللي مش عايزه، واقول دي حرية، ما ينفعش الكلام ده.
وبالتالي أي شيء يتخطى الخطوط الحمراء ويؤثر سلبا سواء نفسا او ماده او على حتى ممتلكات الاخرين، ما ينفعش حريه. ما ينفعش اسرق فيلم من حد مثلا قاعد يبذل جهد ومال عشان يعمله واطلعه للناس مجانا تحت مسمى الحريه. وبالتالي مهم دورنا بقى ان احنا نبين لما يكون في حاجه زي كده وننتبه نحذر ناس منها. انا عن نفسي عملت بيان شديد اللهجه جدا، ويمكن من المرات النادره في حياتي اللي اذكر حد بالاسم او برنامج بالاسم عشان احذر منه، ولكن مهم ابدا انتبه، لان ده فعلا بيدمر الناس حرفيا وبيخلي الناس في حاله اكتئاب او مشاكل سلبيه كتير. فيا رب يبقى كل حياتكم جنه ان شاء الله، وتنطلقوا في حياتكم بصوره رائعه. وان شاء الله الايام اللي جايه فيها لايفات اكتر باذن الله عندي وعند الاستاذ اشرف، وباذن الله تكون حياتكم اروع، وان شاء الله يبقى حجر صحي رائع ممتع مفيد على الدوام. وشكرا انك دوقتنا من بهجه النعم. ربنا يخليك يا رب. شكرا جزيلا. شكرا دكتور. شكرا جزيلا. العفو.